سلام. تخيلوا اني مشوكيه بزاف بزاف و même temps راني فرحانة فرحانة، وبغيت نجي نحكي لكم هاد الخبر. هو ماشي خبر، يعني هو واحد الفيديو شفتو عجبني بزاف بزاف، تاع واحد الطفلة كانت رايحة باغية دير projet، زعما باغية تستثمر الاموال تاعها، باغية راحت عند واحد يبيع المجوهرات ويبيع، دات له واحد 3 سوايع، قالت له هاد السوايع cadeau من عند بابا، واني جاية باش نبيعهم parce que انا حنبدا في مشروع جديد، من حندير ال projet تاعي الخاص، شحال يجيبوا لي؟ قعد يميز، قال لها انتي شحال هكا المبلغ اللي تتوقعيه يجيبوا لك، عندك فكرة على الاسعار ولا ما عندكش؟ قالت له ما عنديش، ما عندي ولا فكرة. ما عطاتهم له 3 سوايع. شوفوا الدنيا كيف راهي ترولي في العالم، طبعا في العالم ماشي هنايا. هيا كي شافهم قال لها، كي سقساها الا عندك فكرة على الاسعار، قالت له ما عندي aucune idée، بحال راهم قالت له ما عندي حتى فكرة، هاد السوايع جابهم لي بابا cadeau، انا دوكا حنبدا في ال projet تاعي، واني باغية يعني الا جابوا لي المبلغ تاع ال projet نبدا فيه. alors قال لها شحال تحتاجي انتي في ال projet تاعك؟ قالت له نحتاج 70,000 درهم، 70,000 درهم. اما قال لها شوفي، قال لها ما تحتاجيش تبيعي سوايعك في ثلاثة، قال لها عندك هذه ساعة، عندها واحد الساعة غوج، قال لها هذه تجيب لك 130,000 درهم، وهذه قال لها تجيب لك 75,000 درهم، والصغيرة تجيب لك 70,000 درهم. هما عندها واحد الساعة صغيرة، واحدة شوية جاية متوسطة، واحدة جاية كبيرة، والاخرين جايين عادي كيما سوايعنا. دوك نوريلكم، جايين هاك، بصح هما original راكم عارفين، وهي جاية في l'argenté تاعها، تاوعها جايين في l'argenté. l'essentiel هي قالت له واش تنصحني وانا اللي نبيعها؟ هو شاف الوسطانيه، قال لها هي، قال لها pink، هي جاية في الزاج تاعها هنايا pink rose، قال لها هذه تبان اللي ماكش تستعملي فيها كاع، هذيك هي اللي جابت لها 75,000 درهم، قال لها بيعي هذه والاخرين استحفظي بهم هدايا او souvenir. هي دا عليها هذيك، ومن بعد قالها واش تحبي، دراهمك كاش ولا تحويل؟ قالت له كاش، قالها OK. شوفوا الدنيا الله يبارك في العالم الاخر ما شاء الله، يعني واحد الناس هي عايشه في العالم الاول، العالم المتقدم. حنايا كل حاجة طلع، حنا هذه ال fake رانا بالسيف نشروها. انا يخصني ساعة ولا غير يخصني سوايع، راه هذه déjà راهي حابسه، يخصها pile، وعندي غير وحده توضرت لي، وحده واللي راني كل يوم نلبسها في l'argenté، دوك راني باش نوريها لكم ما لقيتهاش. مهم حنا ساعة انا نشروها 100,000 80,000، رانا نقلعوها من اللحم. المهم 70,000 درهم ça veut dire 19,000 دولار، بدراهمنا واحد 400 مليون، 448 مليون هكا، ولا طلعوا حساباتكم. المهم يا كاني قلت لكم الدولار راه 2,300,100 دولار، 2,360,000، voilà. وهذا ما كان، ما هي ان شاء الله تكون قصة اليوم عجبتكم. بعد شوية هكا ندير لكم الاسعار تاع الاورو والدولار اللي نهار اليوم. الاورو راه ماشي ويطلع، وقيلا نروح نشري دريهماتي اورو كاملين كاع، نكملهم نشمعهم اورو ونقعد. شكرا على المشاهده، bye bye. تنساوش like، commentaire، partage، ولا ما كنتش abonnés la chaîne abonnez. و merci، je vous aime très fort.